بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله. هذا المرة الأخرى وريت لكم ترومبا بوش. هذه ترومبا روتو حتى تتخص وتحط لها خيط ديريكت. هذه نسخنوا شوية الموتور ونخدموا. هذه فيه صوت مزعج شوية، لازم فما غلطة في الشان. طبعا فحصنا الشان لقيناها لابس عليها، انما في عندها تعديل من هنا باش نجم نرطبوا المحرك شويه، لان ساعات تصير غلطه هيك في المضخه وقت اللي نحولها الكود نتاعها من تالي ولا حاجه تعمل الحس هذايا، ولهذا نزيدوها شويه هنا روتار، شويه نقصوا لها من شويه ترمبه هيك بالضبط، شويه هذيك نحطوه في الوسط ونخدموا ونجربوا كل مره نعملوا شويه لين نرطب الموتور. طبعا بعد ما نثبتوا اللي المسبوع صحيح، اللي السلسله صحيحه، السبته صحيحه، خدمتها. خدموا شوي، شوفوا سخنوا شويه. نقص شويه وما زال نزيدوا نقصوا، نزيدوا نثبتوا في زاد فك المانوال الوطني نتاع ريغاتير ديرونتي هذايا، نعطوه الكهرباء ونشوفوا. نحطوه مع خيط المانو هذا ونجربوا مع بعض. خاطر هذيك ريغاتير ديرونتي، ريغاتير نتاع لافونس لازم تكون متفاهمه هي والمانو مع بعض باش يرطاب الموتور، الحس نتاع الموتور. فما ناس برشا يدخل بعض ويقول له هذا لا مش ما شاء الله. توا بعد ما عملنا تعديل هنا شويه وزيدنا خيط نتاع المانو نتاع ريغاتير نتاع لافونتي، توا نخدموا ونجربوا. ولا ارطب بعد ما عملنا له تعديل الرقه وعملنا له السيف بتاع المانو هذايا بتاع الريغاتير هذه مهمه، يوصلها كهرباء، لازم يوصلها كهرباء المكان هذاك. كيفاش ولا ارطب بعد ما عملنا له تعديل الرقه وعملنا له السيف بتاع المانو هذايا بتاع الريغاتير هذه مهمه، يوصلها كهرباء، لازم يوصلها كهرباء المكان هذاك.